صفعة سحبت السجادة من تحت الأفلام وقضت على الفائزين بجائزة الأوسكار بعد أن أصبحت الشغل الشاغل. فمن منكم يعرف الفائزين بجائزة الأوسكار لهذا العام؟ قد تكون إجابة الغالبية أننا لا نعلم، لكن لنسأل بطريقة أخرى: كم منكم شاهد ويل سميث يصفع هذا الرجل؟ نعم، إنه الرجل الذي استحق جائزة الأوسكار بعد انتظار طال عشرات السنوات، ولعل ما فعله من تمثيلية بارعة أمام الملايين يؤكد للجميع أنه استحق الجائزة. إنها تمثيلية لجذب اهتمام الناس ورفع عدد المشاهدات، هذا على الأقل هو رأي البعض حول ما حدث، والبعض الآخر يرى أن سميث قد انفعل حقا. سميث وعند التدقيق في الفيديو فإن النكتة لم تزعجه كما أزعجته ضحكات الجمهور، ضحكات أصابت سميث في مقتل، فلم يتمكن من كبح جماح نفسه وهو يسمع قهقهات الجمهور الراقي حول نكتة ألقيت على زوجته المريضة. حفل الأوسكار، هذا الحدث السنوي المنتظر والذي لا يخلو من مواقف مضحكة وأخرى غريبة، فهناك رجال حضروا بدون ملابس، ونساء ارتدت أقمشة إضافية، وآخرون أحضروا حيواناتهم الأليفة. تعثرات وفرحة هستيرية، ولا يخلو هذا الحدث المبهج من عنصرية بغيضة عانى منها وما زال يعاني أصحاب البشرة السوداء، الذين حتى لو كان يتم تكريمهم فإنهم لا يكرموا إلا بأدوار شريرة. وبعيدا عن العنصرية، فقد تحولت تلك المنصة منذ عقود إلى منبر سياسي للفائزين الذين استغلوا الثواني المعدودة لهم حتى يعبروا عن آرائهم. فيوما ما حضرت العراق هنا وأربكت جورج بوش. Shame on you, Mr. Bush. Shame on you. And anytime. وحلت فلسطين كضيفة شرف وأغضبت اليهود. حتى الهنود الحمر حضروا بمن بقي منهم بعد موقف شجاع من بطل فيلم العراب. بعد وقت قصير من تأسيس أكاديمية الفنون عام 1927 أقيمت مأدبة عشاء في فندق بيلتمور وسط مدينة لوس أنجلوس لمناقشة أهداف المنظمة الجديدة. كان أحد هذه الأهداف ابتكار طريقة لتكريم أصحاب الإنجازات البارزة. وفي الأسابيع التالية رسم مدير الفن MGM سيدريك جيبونز شكل فارس يمسك سيفا ويقف أمام بكرة فيلم، وكانت تلك البكرة تمثل الفروع الخمسة الأصلية للأكاديمية، وهم الممثلون والمخرجون والمنتجون والفنانون والكتاب، والسيف يرمز إلى الحماية للرفاهية. أما قصة الاسم فهي أكثر غرابة، فقد يتوقع أحدكم أن أوسكار هو أحد أهم الممثلين أو المخرجين في عالم السينما، لكن أصول الاسم الحقيقية تعود إلى قصتين. الأولى هو ادعاء الممثلة بيت ديفيس أن الاسم مشتق من ملاحظتها أن ظهر التمثال الصغير يشبه زوجها هارمون أوسكار نيلسون، والثانية هو أن الاسم نسب إلى أمينة مكتبة الأكاديمية مارغريت هيريك التي أعلنت أن التمثال الصغير يشبه عمها أوسكار. الأوسكار الأسود. عام 1940 كتبت هوليوود أول فصول العنصرية في تسليم جوائز الأوسكار، وذلك عندما استدعيت هاتي ماكدانيال إلى الحفل الذي يقام في فندق يحظر دخول أصحاب البشرة السوداء. حضرت آنذاك ماكدانيال الحفل وفازت بجائزة أحسن ممثل مساعد، ويقال أنها جلست في الحفل في مكان منعزل ونالت الجائزة أصلا عن دورها في فيلم ذهب مع الريح الذي يمجد العبودية. أما أغرب ما حدث معها هو عدم دفنها في مقبرة هوليوود بسبب لون بشرتها، كما سجلت الأعوام اللاحقة عشرات المواقف التي ميزت بين الأعراق. لكن لماذا يهيمن أصحاب البشرة البيضاء على الأوسكار؟ بين عامي 2012 و2013 جرت دراسة على 200 فيلم عرضت في تلك الفترة لتوثيق نسبة الأقليات في الأفلام، وجاءت نسبة الممثلين من أصحاب البشرة البيضاء 83.3%. والأرقام الأكثر غرابة هي تلك المتعلقة بالمنتجين،
الذين يملكون القرار في تنفيذ أعمال بعينها ويوزعون أدوار البطولة على الممثلين. وكانت النتيجة أن 94% من المدراء التنفيذيين في استديوهات هوليوود هم من أصحاب البشرة البيضاء. أيقن الممثلون أصحاب البشرة السوداء هذه الحقيقة منذ عقود، وأطلقوا عام 1981 فعاليات أول حفل توزيع جوائز الأوسكار الأسود، ثم تم إيقافها رسمياً عام 2007 عندما بدأت أكاديمية الفنون بترشيح أصحاب البشرة السوداء. لكن ذلك لم يكن كافياً، وبقي الحال كما هو عليه. ففي عام 2015 أطلقت حملة الأوسكار بيضاء للغاية، بعد أن غاب الممثلون السود عن ترشيح الأوسكار في فئات التمثيل للعام الثاني على التوالي. وبعد اتهامات طالت منظمة أكاديمية الفنون، ردت الأخيرة برفع نسبة أعضائها الملونين من 7 إلى 19%. غزو العراق وفلسطين. هيمنت الحرب الأوكرانية على جوائز الأوسكار لهذا العام، الذي كان من المتوقع أن يوجه الرئيس الأوكراني من خلال الحفل كلمة للعالم. وتلقى المسؤولون انتقادات لاذعة بعد رفضهم للمقترح. بدأت الحفلة بدقيقة صمت تضامنا مع الشعب الأوكراني، أما الممثلون فقد تضامن كل واحد منهم على طريقته الخاصة. فالممثلة ميلا كونيس استغلت صعودها على المسرح وعبرت عن تضامنها من خلال كلمة ألقتها. أما الممثل الأمريكي جيسون موموا فقد ارتدى منديلا بألوان العلم الأوكراني في جيب بدلته، كما ارتدت الملحنة الأمريكية ديان وارن شريطة زرقاء تضامنا مع اللاجئين الأوكرانيين. وبالعودة بالزمن إلى الوراء، فقد شهد حفل عام 1973 أشهر اللحظات في تاريخ الأوسكار، بعد أن رفض الممثل مارلون براندو استلام جائزة الأوسكار عن دوره التاريخي في فيلم العراب، وأرسل عوضا عنه ساشين ليتلفيلد، وهي ناشطة في جمعية حقوق السكان الأصليين لأمريكا، التي أعلنت اعتذار براندو عن تسلم الجائزة بسبب الصورة المهينة التي يظهر بها الهنود الحمر في هوليوود. وبعد 5 أعوام فقط شهد الحفل لحظة ثورية أخرى، حين فازت فانيسا ريدغريف بجائزة أفضل ممثلة مساعدة عن فيلم جوليا، وكانت أيضا قد ساهمت في تمويل فيلم وثائقي عن فلسطين لتهاجم بشكل عنيف من قبل الجماعات اليهودية المدافعة عن إسرائيل. فاستغلت خطبتها في الحفل وقالت: إننا جميعا ضد العنف والفاشية، وضد التهديدات التي تمارسها حفنة صغيرة من السفاحين الصهاينة. ومن أشهر الحفلات أيضا تلك التي أعقبت بداية الحرب الأمريكية على العراق، وكان حفل جوائز توزيع الأوسكار بعد أيام قليلة من الغزو. نال آنذاك المخرج مايكل مور جائزة عن أفضل فيلم وثائقي. استغل مور الثواني المعدودة المتاحة له خلال تسلم الجائزة، وقال كلمات أربكت أمريكا وجورج بوش، لدرجة أن منظمي الحفل حاولوا التشويش عليه. وجاء في خطابه: إننا نعيش في زمن يرسلنا رجل إلى الحرب لأسباب خيالية. واختتمها بقوله: نحن ضد هذه الحرب، العار عليك يا سيد بوش، نحن لا نريد تلك الحرب. فهل تتذكر واحدا من تلك المواقف التي أتينا على ذكرها؟ وكيف ترى تصرف ويل سميث لهذا العام؟ أخبرنا رأيك بالتعليقات.